ليه لما بنفتكر حاجات قديمة ويمكن حاجات عدى عليها سنين كتير قوي لسه بنحس نفس مشاعرها؟ الإجابة على السؤال ده هتعرفنا ازاي الميموري بتشتغل، وأكيد هجاوب على السؤال بتاع ليه بنفتكر الميموريز دي بنفس المشاعر اللي كانت موجودة قبل كده. وتالت حاجة هنتكلم عنها ازاي فعلا ممكن نغير ده. في البداية مهم نفهم ازاي الميموري بتاعتنا بتشتغل. احنا عندنا الذاكره بتاعتنا مش فعلا ميموري فيها فايلز واحنا بنسحب فايل من مكان معين. اللي بيحصل لما احنا بنفتكر حاجه معينه احنا بنريكونستراكت الميموري دي من تاني، بمعنى ان احنا بنعيد بناء وخلق الذكرى دي من تاني. حاول اختزل وابسط المعلومات دي، وده معناه ان ممكن التبسيط ده يبقى مخل شويه، ولكن عشان نفهم الصوره كامله. كنت شرحت قبل كده ان اي حاجه احنا بنعملها في حياتنا عباره عن ان الخلايا العصبيه اللي موجوده في مخنا بتتواصل بينها وبين بعض. واحنا عندنا جزء في المخ اسمه الهيبوكامبس، والهيبوكامبس مسؤول عن الميموري او الذاكره. فتخيلوا معايا ان عشان ميموري او ذكرى تتكون يعني في خلايا عصبيه بتتواصل بينها وبين بعض وبترتبط ببعض في الهيبوكامبس. فانا لما بفتكر حاجه هو انا بس بعيد تحفيز الخلايا العصبيه دي من تاني. عشان كده في المذاكره بينصحوا دايما ان انت بتحاول تربط المعلومه بحاجه انت عارفها او باسم انت عارفه او باختصار سهل ان انت تفتكره. ليه؟ عشان كانك بتربط خلايا عصبيه انت عارفها بخلايا عصبيه تاني انت بتحاول تحفظها. فاللي انت بتحاول تعمله عشان تفتكر الخلايا العصبيه اللي انت مش حافظها ان انت بتتريجر او بتحفز الخليه اللي انت حافظها اللي انت اصلا ربطتهم سوا. انا مش بحاول اكبر الموضوع او اعقده، بس انا بقول المعلومه دي لسبب. احنا لما بنيجي نفتكر حاجه زي ما كنت بقول لكم ان احنا بنحفز خلايا عصبيه موجوده، بس واحنا بنسترجع في خلايا عصبيه اوريدي اتكونت بعد ده. عشان كده دايما الميموري بتاعتنا هي كونتكستوال او كونتكست بيزد. معناها ايه؟ معناها ان الميموري اللي احنا بنسترجعها دي بتبقى معتمده على السياق اللي موجود في الوقت الحالي. يعني مثلا لو انا عندي 10 سنين وبفتكر ان وانا عندي 8 سنين في حد من اصحابي ما ادانيش من الاكل بتاعه، ممكن احس بالحزن. لكن وانا شحط كبير بفتكر موقف زي ده اكيد هضحك عليه. ليه ده؟ عشان اللي انا كنت لسه بشرحه، ان احنا بنسترجع او الميموري بترجع كونتكست بيزد على السياق اللي موجود في الوقت الحالي، وبيزد على السيلف ايمج بتاعتنا اللي موجوده في الوقت الحالي. عشان الخص اللي انا قلته هم حاجتين بس، ان احنا لما بنفتكر حاجه معينه احنا بنعيد بناء الذاكره دي من تاني، واحنا بنعيد بناء الذاكره دي من تاني بترجع كونتكست بيزد، بترجع بناء على السياق اللي احنا موجودين فيه في الوقت الحالي. وبس معلومه ان احنا بنعيد بناء الذكرى من تاني بتدينا انسايتس كتير قوي. بنقدر نفهم ان ليه لما بنفتكر حاجات فعلا ممكن نفتكرها بشكل مختلف، نفتكرها بمشاعر مختلفة، وبعض الأحيان بنفتكرها بتفاصيل مختلفة. معناه إن إحنا ممكن نفتكر تفاصيل إحنا ما كناش فاكرينها، بس في نفس الوقت ممكن نفتكر تفاصيل أصلا ما كانتش موجودة، وده اللي بنسميه فولس ميموري. اللي أنا شرحته في البداية كان بيمهد للإجابة على السؤال بتاع الفيديو. ليه لما بنفتكر حاجات حتى لو كانت من زمان قوي ممكن نفتكرها بنفس المشاعر؟ زي ما شرحت ازاي الميموري بتتكون في الهيبوكامبس، في جزء تاني في المخ بيشارك في العمليه دي وهي الاميجدلا. والاميجدلا خلينا نقول بتبسيط مخل انها المسؤوله عن المشاعر. طبعا ده مش اكيوريت قوي، ولكن في السياق اللي احنا بنتكلم فيه عايزكم تتخيلوا ان الاميجدلا كانها بتحط تاج او بتحط علامه على الميموري. العلامة دي هي مشاعر. يعني الميموريز وهي بتتكون كأنها بتاخد علامة من الأميجدلا. العلامة دي مثلا إن الميموري دي معاها حزن، الميموري دي معاها فرح، الميموري دي معاها شعور تاني مختلف. المعلومات اللي موجودة في الخلايا العصبية مش بس صور، مش بس معلومات، مش بس أشخاص، لكن موجود معاها مشاعر. وزي ما كنت بقول لكم إن أنا بفتكر حاجة معناها إن أنا بعيد بناء الميموري دي من تاني. فاللي بيحصل ايه؟ ان انا بعيد بناء الشعور ده من تاني. طيب ليه في مشاعر بتروح من ذكرى معينة وذكرى تانية لا المشاعر مش بتروح منها؟ جزء من الإجابة على السؤال ده اللي أنا شرحته في الأول لما أنا قلت إن الميموري هي context based. يعني لما أنا استرجع ميموري لحاجة محزنة أو حاجة مؤلمة بس الوضع دلوقتي اتغير، فانا بفتكر الميموري دي بالسياق اللي موجود في الوقت الحالي. فالمشاعر اللي انا بحسها مش بتبقى نفس المشاعر اللي انا كنت حاسسها وقتها. لكن لو انا افتكرت حاجه محزنه او حاجه مؤلمه والألم ده لسه موجود، فأنا لما افتكر الميموريز دي هفتكرها بمشاعر مرتبطة بالسياق اللي أنا موجود فيه في الوقت الحالي. بس ده جزء من الإجابة على السؤال، عشان لو أخدتوا بالكم النقطة الأخيرة دي أنا ناقضت فيها نفسي. ازاي انت قلت المشاعر بتبقى مرتبطه بميموريز واحنا بنرجع الاتنين مع بعض، وفي نفس الوقت قلت ان الميموريز دي لما بترجع تاني بتبقى المشاعر ممكن تبقى مرتبطه بالسياق اللي احنا موجودين فيه؟ اللي بيجاوب على السؤال ده اللي بايل ويندو. يطلع ايه اللي بايل ويندو ده يا محمد؟ عشان افهمكم اللي بايل ويندو محتاج معلش تاني افكركم باول الفيديو ان لما احنا بنفتكر ميموري احنا بنعيد بناء الميموريز دي من تاني. فكأننا بنعيد تحفيز
خلايا عصبيه مرتبطه ببعض من تاني. بس هنا الارتباط اللي بيحصل ده لما انا بريكونستراكت او بعيد بناء الذكرى دي من تاني، كأن الخلايا العصبيه بيحصل لها كده، هي بتبعد عن بعض وبتبقى في حاله unstable، حاله مش مستقره. الوضع ده هو الليبايل ويندو، الوضع اللي فيه خليتين عصبيتين هم مش مستقرين من مدة ساعة ل6 ساعات. بعد المدة دي اللي بيحصل ايه؟ بيحصل memory reconsolidation، بيرجعوا تاني يتصلوا ببعض. علشان كده الميموري ريكونستراكشن وإعادة الصياغة للذكرى اللي كانت موجودة مهمة قوي، عشان ده اللي بيحدد هل الميموري ريكونسوليديشن ده هيرجع بنفس الشكل اللي كان موجود عليه من قبل كده، ولا انا هاحدث تغيير يخلي الميموري ريكونسوليديشن او الخلايا العصبيه دي لما ترجع تاني هي هترجع بشكل مختلف. وفهمنا اللي انا شرحته ده بيجاوب على الجزء التاني من السؤال، ان الميموري اللي انا كل مره بفتكرها، هل انا بفتكرها بنفس الناراتيف ولا انا بحاول اغير؟ هل انا هلوم نفسي وهجلد نفسي ولا هعيد صياغه القصه من تاني؟ هل وقتها هبروسس مشاعري واتعامل معاها ولا هكبتها؟ كل دي حاجات بتحدد الميموري دي هترجع بنفس الشكل ولا لا. وبالمناسبه النظريه دي مبني عليها مدارس علاجيه وتولز وتكنيكس نفسيه كتير قوي، عشان كده مهم تتاكدوا ان انتوا فهمتوا الفيديو ده كويس. انا عارف ان الفيديو ممكن يبقى فيه حتت معقده شويه، او ان في بعض المصطلحات انتوا مش فاميليار بيها، بس انا هسيب لكم المصطلحات بالترجمه بتاعتها. في بعض الحاجات اعتقد مش هلاقي الترجمه بتاعتها، فعشان كده هسيب لكم الاسماء بتاعت المصطلحات عشان لو عايزين انتوا تدوروا وتقروا اكتر عشان تفهموا اكتر.